نحررها بإذن الله، مش رح تضل فيها أبدا، رح نحررها اليوم ومش بكرة، رح نحررها اليوم بإذن الله، مش رح تضل فيها أبدا أبدا أبدا. هدوا بيتنا، أنا بودي لهم إنه إحنا مش رح نبكي أبدا، مش رح نرجع لهم أبدا، هدوا بيتنا عادي، مش مهتمين، عشاننا رح نبني رح نبني رح نبني. رح تتحرر بإذن الله، الفرج قريب، الفرج قريب، الفرج قريب، لأن السجن عمره ما سكر أحدا، ورح تطلع يا بطلنا.